السلام عليكم مشاهدي قناتكم قويا. الحيوانات المفترسة تعيش عادة في أماكن بعيدة عن تواجد الإنسان، فالإنسان بالنسبة لها أحد أكبر المخاطر. وفي هذا السياق نقدم لكم أقوى لقطات صراع الحيوانات المفترسة مع البشر. إن كانت هذه أول زيارة لك فلا تبخل علينا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. إن الإنسان هو الكائن الوحيد الذي يفزع منه الأسد، فإنه عندما يلحظ له أثرا يجري هاربا أو يحاول تجنبه، لكنه إذا حوصر فإنه يقاتل بشراسة. وعلى الرغم من أن الأسود لا تهاجم الإنسان إلا إذا شاكسها، إلا أن صيدها يدخل ضمن مفاهيم الماساي التقليدية المتوارثة. نفرة الصيد تتكون بصورة فردية وهي قمة الشجاعة عند الماساي، أو في مجموعة من 5 محاربين، ويعتقد أنها تظهر مقدرتهم في محاربة خصم متوحش وغير إنساني، وكذلك تظهر تحولهم من فتيان صغار إلى محاربين. والأسد صياد ماهر، ولكنه أيضا حيوان انتهازي، بالإضافة إلى كون الأسد يصطاد بمهارة وكفاءة عالية مجموعة واسعة جدا من الحيوانات المتنوعة، إلا أنه أيضا من الحيوانات الانتهازية. وقبائل الماساي قبائل مسالمة رغم مظهرهم، إلا أنهم قوم محاربون أولي بأس شديد عند الحاجة للدفاع عن أبقارهم. فقبائل الماساي لديهم القدرة على مطاردة الأسود عند مهاجمة أبقارهم. تمتلك حيوانات وحيدة القرن حاسة بصر ضعيفة، ولكن حاستي السمع والشم قويتان جدا. تفضل بعض حيوانات وحيدة القرن تجنب البشر، وتعد حيوانات وحيدة القرن مرنة على الرغم من حجمها الكبير. تصل سرعة وحيد القرن إلى 45 كيلومتر في الساعة. تفضل حيوانات وحيد القرن تجنب البشر. شاهد معنا أقوى صراع لحيوان وحيد القرن عندما شاهد البشر. الفيل. والفيل هو أكبر حيوان بري على كوكب الأرض بعد الحوت الأزرق. وما يميز الفيل هو الخرطوم الذي يحل محل الأنف، ولديه آذان مرنة واسعة والساقين سميكة. والفيل لديه ذاكرة قوية جدا بحيث تمكنه تذكر الأشياء والأماكن لأعوام عديدة. تسمى مجموعة الفيلة قطيع، ويقاد القطيع من قبل الأنثى الأكبر بينهم، وتدعى الأم الحاكمة. ويتشكل القطيع أو المجموعة غالبا من الإناث فقط. شاهد معنا أقوى لحظات صراع الأفيال عندما تواجه البشر. الثور. يوجد اعتقاد سائد لدى الكثيرين أن الثور يثور بمجرد رؤيته للون الأحمر، لكن في الحقيقة هذا ليس صحيحا، إذ أن الثور من الحيوانات التي لا تستطيع تمييز الألوان، ويرى جميع الألوان واحدة. وسبب ثورته في حلبة مصارعة الثيران هي الحركات التي يقوم بها المصارعين أمامه، إذ أن الحركات التي يقومون بها تستفزه بشكل كبير فيهجم بقوة، ولذلك يمكن عمل نفس الحركات بلون آخر. شاهد معنا أقوى صراع للثيران عندما تواجه البشر.
يعتبر الحصان من الحيوانات الثدية التي تلد ولادة وترضع صغارها، ويمكن للإنسان تربية الخيول في المنازل وتدريبها. شاهد أقوى صراع للخيول عندما تواجه البشر. الفهد نوع من القطط الوحشية التي تنتمي إلى فصيلة السنوريات، والتي تضم الأسود والنمور. يتمتع بصفات ميزته عن بقية الحيوانات، فهو من الحيوانات المقاتلة بضراوة ومن أسرع الحيوانات على سطح الأرض. بنيته النحيلة جعلته يعدو بسرعة تجاوزت 120 كيلومترا في الساعة، أي تزيد سرعته سرعة سيارة تسير بمعدل 260 كيلومترا في الساعة. تميل الفهود للعيش في عزلة بعيدا عن البشر، ولكن ماذا يحدث إذا واجهت البشر؟ الأسد. يعيش الأسد ضمن مجموعة، وهذا ما يميزه عن غيره من فصيلة السنوريات، حيث أن كل مجموعة من الأسود قد تشتمل على 3 من الأسود الذكور إلى جانب ما يقارب 12 من الإناث بالإضافة للصغار. يعيش الأسد لما بين 12 و 16 سنة عند تواجده بالبرية أو الغابة، بينما قد يصل عمره إلى 25 سنة عند تواجده في محمية طبيعية. شاهد معنا ماذا فعل الأسد عندما واجه البشر. القرد. يشتهر القرد بأنه الحيوان الأقرب إلى الإنسان، وكذلك بأنه الحيوان الأكثر ذكاء. والقرد هو حيوان بالغ الذكاء، ومع الشمبانزي فهو من أكثر الحيوانات التي تتشابه في العديد من الصفات الجسدية والنفسية مع الإنسان، ولهذا السبب فهو الحيوان الأكثر استخداما في التجارب العلمية وحدائق الحيوان. تعيش هذه الحيوانات على الأشجار، وطعامها الأساسي هو الأوراق والثمار، وأحيانا تصطاد الحشرات وصغار الطير. شاهد ماذا يحدث عندما تقابل القردة البشر. الكلب هو الحيوان الوحيد الذي أطلق عليه لقب صديق الإنسان، لأنه يتصف بالوفاء، بحيث يمتلك قدرة عالية على تذكر صاحبه حتى لو انقطع عنه فترة زمنية طويلة. شاهد أقوى صراع للكلاب مع البشر.